بما اننا قلنا الكيت فيه 23 سنتيمتر، دونك عندي لونطري دو باز. لونطري دو باز غادي نطراسي عليه 23 سنتيمتر. دونك عندي ما بين لوطري و لوطري 23 سنتيمتر. 23 سنتيمتر نطراسي لا بيربونديكولير لهاد لي دو طري. نورمالمون خصني نستعمل ليكير، ولكن بالنسبه ليا انا كنخدم بالرجله، ولكن ايفيتي لي زيرو دو بارالاكس. زيرو دو بارالاكس ما يكونوش، يعني ان خص بنادم يوقف قدام الرجله اكزاكتومون، عينيه قدام الرجله ويشوف اكزاكتومون شنو غادي يدير. بون بما ان عندنا الباندا فيها 7.5، دونك 7.5 عندنا 3 سنتيمتر، لا مواتي ديال 7.5 هي 32.5. 32.5 غادي ندير اكزاكتومون 33 ولا 33.5. علاش؟ لان لي فلون غادي يكونوا واقفين، ما غادي يكونوش ضروا، غادي يكونوا واقفين. دونك الا خدينا اون كونسيديراسيون البلياج ديال بابي فوسط بابي باغ اكزومبل، بابي فوسط بابي، وقفنا هذا وقفنا هذا، الا قطعنا اكزاكتومون نلقاو الدخلاني صغر من اللي على برا. دونك داكشي علاش غادي ندير 33.5 33.5 نمشي ل 66. دونك ماشي دونك 70 35 35 36 37.5 37.5 غادي ندير انا 38.5 نورمالمون 38.5 38.5 ميم شوز من هنا 38.5. هذا بالنسبه للونطري. بالنسبه لاصورتي نورمالمون خصني غادي يكون عندي في الوسط ديال لو كيد، يعني ان ملي غادي نكون ملي غادي نبليي غادي نهرب هنايا خص يكون عندي بلوسكو هنا غادي يكون عندي 13 سنتيمتر ولا 12 سنتيمتر باغ اكزومبل 12 سنتيمتر من هنا 12 سنتيمتر انوتر طري. يكون عندي فيه لي ميم فالور 38 38 بالنسبه لي فلون هادو، بالنسبه لهادو هذا اللي غادي يدخل لداخل، خصو يكون ناقص هنايا، يعني فيه واحد تكون فيه واحد 35 وهذا نورمالمون خص تكون فيه واحد 38 حتى ل 39، لأن غادي يبليي على برا. اوتر شوز هنايا خصني نشوف لو فلون كوطي شحال غادي ندير فيه تقريبا واحد 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر باغ اكزومبل. هنايا غادي ندير 2 سنتيمتر، هنايا غنمشي ونقتلو في 5 مليمتر
ناخد هنايا واحد 15 مليمتر. نفس لا ميم شوز، نديرو 2 سنتيمتر 5 مليمتر. فاصون هنايا عندي 38، عندي 38 وكنعرف هنايا غادي يجي البلياج وغيجي هكا، يعني حتى هنايا غادي تكون تقريبا واحد 38. نديرو غير 30 ميم شوز هنايا. انا غادي نحيد واحد 5 ملم هنايا باش لونطري متجيني شي خارجة على برا، تجي لداخل. هذا هو الكيد لاباز، هادو هما لي باز اللي غادي نبدا بهم. ولكن هنايا عندي ان بروبليم لكم، البروبليم ديال لونطري، يعني ملي غندير لهذا هكا وندير لهذا هكا، الا خديت الجهه اللي في السورجيك هي اللي منها الجهه، الا عندي فيها لو بروبليم، هاد خصها تكون عاليه شي شويه على هادي هنايا. دونك هنا خصني نعلي شي شويه. دونك باش نعلي شي شويه، باغ اكزومبل الا غادي ناخد هنايا، وهي شنو غادي تعطيني شحال مليمتر. Très bien, travailler sur le tissu, نخدم على لو تيسو. هي تقريبا واحد 4 سنتيمتر. غادي ندير لا ميم شوز تقريبا 38، لأن خديت لاباز هي 38. هاد لاباز اللي عالية شنو قلنا خصو يطلع كتر. دونك باغ اكزومبل كحدا هاد الجهة، يعني باغ اكزومبل انا غادي ناخد 13 مليمتر وانا غندير غير 10 مليمتر. باش تكون عندي التهريسة هنايا بحال. دونك اليد ديالي غادي نخدم عليه هو هذا.
تكون لا فورم ديال الكيد. البروميير بلي هاد اللي خلينا طويل، هاد الجهة هادي اللي خلينا زايدة، هاد الجهة. دونك حنا بعدا أول حاجة كنبليو لي دو فلون دو باز، نجيب فيه فوط بليو. هاد البلياج غادي يكون تقريبا بحال هاكا، غير غنوريكم الطريقة ديال البلياج. هادوما لي زافون بلياج كي ليميت لا بوند. هاد إلي ان اوتر بلياج اللي هو هذا غادي يكون الجهة الصغيرة هي الأولى، هي هادي الجهة الصغيرة اللي هي هاديك غادي تكون البلي هادي، هي هادي، وغادي نبلي من بعد منها هادي. ولونطري هنايا غادي تكون تقريبا بحال هكا. وعاد هاد لي فلون هادو تيتطوالو دو سات فاصون. باش كيعطيونا ديك لا فورم ديال لونطري ديال الكيد. هذا غادي يتهرس دو سات فاصون. هذا باش غيعطينا لا فورم ديال الكيد. بما ان التوب واقف يعني جو في با مسوسيي فهاد هادو وهادو كنضمن بانهم هنايا خصهم يكونوا دافعين التوب لو فون. هادو دافعين التوب لو فون يعني هكا. دونك هنا كتبان لي بحال راني اكزاجيري. شوف هذا واش 25 هنايا 25. دونك كتبان لي بحال راني اكزاجيري هنايا. دونك هنا كنت درت 20 غادي نهبطها 18 ولا 17. هنا ميم شوز 20 غتهبط ل 17. هنا سي بون، هنا سي بون. هنايا قلنا خدينا 38 هنايا فيرغول 5، حيدنا منها. دونك حيدنا منها وشنو درنا 35 وهنايا خليناها 38 يدمي. هنايا درنا 38,5 هنا 38,5. هادو هما لي باز علاش غادي نخدمو دابا. هنايا خلينا هنا واقيلا واحد شويه. دونك 38,5 درنا لنا 39 راه مزيان. دونك هاد لي ميزور هادو هما اللي غادي نقطع. دونك ولا لونغور دي كيد كامل يعني فيه 23 سنتيمتر 130 مليمتر من هنا لهنا. دونك هادو هما لي باز علاش غادي نخدم. دونك انا غادي نقطع الطوله ونرجعو من بعد للبلياج.